السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. اليوم راح نزين كيكة بسيطة جدا للمبتدئين، وأهلا وسهلا بكم. هنا أنا ساقلة الكيكة ومكملتها ومحشيتها وساقلتها، وهاي عندي الكريمة. إذا تردون الكريمة تكون مضبوطة عندكم، كل قلاص كريمة نص قلاص ماء، يكون جامد يعني ماي مجرش، ما تخلون ماي دافي أو بارد عادي، لا مجرش، ماي مجرش جدا، يكون مطلعته من الفريز. وهذا عندي صبغ أحمر، راح أخلي قليل حتى ما أريدها حمرا، تكون لونها شلون تقريبا الوردي. دير بالكم لا تخلون صبغ هواي، لأن أكو أصباغ تكون مالحة. هنا أنا عندي فورمة النجمة، هي أكثر شغلي بيهن أشتغل. فورمة النجمة تنطي أشكال كلش حلوة. وبهذه الطريقة أخلي الكريمة. وهاي هنا خليت صورة حسب الطلب. أثبتها جيد، سواء سكرية أو كرتونية ورقية، ماكو مشكلة. وهنا أنا راح أبدي أسوي أشكال بالضغط على الكيس الكريمة، وبهذه الطريقة تطلع عندي هاي النقشة. مجرد ما أضغط على الكيس وأحرك إيدي بهاي الطريقة راح تنطيني هاي الشكل. وهنا أنا راح أخلي صور صغيرة حسب اللي هم طلبوه، مو بالضرورة الصور.
وهذا عندي هنا مروار أحمر مخففته بشوي ماي. راح أقص الكيس وأبدي أنزل على الأطراف مالت الكيكة بهذا الشكل. وهنا أنا خليت صجن غذائي. وهذا ترتر حتى ينطي لمعة أو نشعة للكيكة. هسه هنا أنا راح أخلي الوردات بعجينة السكر، أشكلهن بهذا القالب السيليكون. تقدرون تشكلونها بكريمة مثل ما سويت بالكريمة نقشتها، تقدرون تخلونها بدال عجينة السكر كريمة، وردات بفورمة النجمة تسوونها بهذا الشكل. هنا عجينة السكر بيضة وخليت لها قطرات من الصبغ الأحمر وصارت عندي بهذا اللون. وهنا راح أسوي الوردة الكبيرة اللي راح أخلي عليها الحلقات سويتهم بفيديو، راح أترك لكم الرابط مالتها بهذا الفيديو بالصندوق الوصف. وهنا أنا راح أخلي الحلقات. بهذا الشكل. هنا عندي شوية جرد اللون مالتها، فرجعت انطيتها لون. وهنا تكون خلصت كيكتنا، التزيين مالت الكيك. إن شاء الله تنال إعجابكم. تزيين بسيط جدا. شكرا على المشاهدة، ولا تنسونا باللايك والدعم والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.